حجرة ورقة مقص. لا. ظاهر وتبارك، اتحداكم تحدي. شنو هو؟ اللي يدخل ابره بالنفاخه بدون ما يطقها راح يربح 50 على باريس. 50,000؟ 50. حلفي. والله. زين. انا افوز. انا راح افوز. انا. والله انا. والله انا افوز. متأكدة؟ متاكده. زين. زين، قبل لا نبدا الفيديو قولوا لنا شنو رايكم بالطعم؟ الاندومي مال علي باريس؟ يجنن. الله شاهد كلش طيب. طعمه وطبعا بي عجيب. ايش قد طلع عنا؟ طلع لنا اني 15,000 وتبارك طلع لنا 5000 دينار بالاندومي مال علي باريس. تخيل بربع دينار تشتري اندومي وتربح توهم 25 ما ماشي. هسه شنو؟ يلا نبدا التحدي. جاهزة؟ جاهزه. Yes، طير 50، طير 50، طير 50. حلو، هسه شنو؟ هاش تبارك. يلا. يلا. اخذ 50 منك بس. ما تاخذينها، ما تاخذينها، يلا. لحظه. راح اطق، راح اطق. هسه واحد كل. ما سوت. واحد كل. زين. 50 الي. الي. والله لي. انا افوز. انا انفزت. انا احلها، انا احلها بيناتكم. شلون؟ شنو؟ تلعبون ورقه حجر ومقص. يلا. زين. واللي يفوز هو ياخذها. يلا انا افوز. يلا. يلا. حجرة ورقة مقص، حجرة ورقة مقص، حجرة ورقة مقص. لا.